C'est parce que نتوما تاني كيما انا. شوفوا اللي عندهم الفطريات وكاع، والله ربي يشافيكم يا ربي. هذا مرض. بصح كي نكونوا في تيك توك ونطلعوا هكا اللي يديروا la pub، اذا عندك الفطريات تحت الاظافر ولا تحت الرجلين ولا تحت اليدين ولا ما باليش، تورونا كلش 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 بالتفصيل الممل. Est-ce que on est obligé de voir ça؟ شغل OK فطريات d'accord، mais avec يوروا واحد les vidéos ما يقدرش الواحد يشوفهم. مرفتي همومي، ان شاء الله في الخير تعومي وزومي في حش خازومي، صرها ليا ستار وبيها العيلة تزهى، ادات قلوبنا في نزهة، ديرها في عينيا ونحرسها والله يطولها في العمر.